اسمع ولا احترم حالك احسن لك. انت اللي احترم لي حالك. نزل ايدك انت. دخيلك يا ابني، دخيلك يا صار الشر، دخيلك يا صار الشر. قولي للبيبي هالحكي. نزل ايدك. فاهمة فاهمة. وانت يا ابو محجوب واقف هون عم تتفرج عليها، هون لك هدول شباب يقتلوا بعضهم يعني. لا شو يموتوا بعض لا سمح الله. تيسر تيسر اخي يوسف تيسر. البيبي. انا بفرجيك، انا بفرجيك. خلاص يلعن ابوك. شو امي؟ شافت شي؟ سمعت شي؟ خافت عليك وفاتت على غرفتها، يمكن خجلانة منك. والله الزمن ما بيرحم، بس المسكينة شو بدها تساوي؟ ما كانت حاسبة هالحساب. ليش مين فينا بيقدر يحسب حساب لك امي؟ على شو؟ يعني والله ماني عرفان هالدنيا كيف بدها تمشي، والله ماني عرفان. نحن شو عملنا مع عبلقة؟ ولا مع اب محجوب شو عملنا؟ ولا هو شو ذنبنا انه نحن عايشين هيك عيشة قليلة بس؟ والله ماني عرفان هالدنيا كيف ماشي. لا انا روح على المخافر اصلا التبلي ليش؟ من اصله ليش؟ بدك تدق عليها؟ والله ما بعرف. شلون ما بتعرف؟ يعني انت امي شو رايك انت؟ مو المهم رايي انا، المهم انت شو بدك منها؟ يعني انا والله شايفتها ظريفه مع الاولاد. هي ضيفه، شو بدك اياها كيف تعاملهم يعني؟ تفرجيهم العين الحمراء يعني؟ لك ابني مو هيك قصدي، قصدي انه هالمخلوقه طيبه ونظيفه وبدها سترة. بس أنا اللي ما بعرفه، يا ترى الرجال بيقدروا ينسوا ويسامحوا؟ على كل الأمر لك. ستي الله يختار الخير. أنا بدي أروح عندي على الشغل، بدك شيء؟ سلامتك.